عليكم. تخيل معايا مولاي، عندك الفيلا مع هاد الاطلاله الرائعه في مدينه طنجه. غنقول لك احسن فيلا مع احسن اطلاله مع احسن فينيسيون مع احسن كسكسو للبيع في مدينه طنجه. شوفها مولاي، شوف هي الاناقه والجمال والابداع والاتقان. يا سلام. شوف اسيدي الاطلاله تاع الفيلا كيفاش دايره. واو. بقاو معايا ان شاء الله وغادي نعطيكم جميع المعلومات على الفيلا، المتراج، الثمن، يعني بحال داخل ليها. اول كونديسيون بعدا ملي ان شاء الله تبغي تشري هاد الفيلا خاص ضروري تبقى تعرض علينا مره. ميمكنش مولاي، ميمكنش الشاري ان شاء الله تمتع غير بوحدك. بون تفضلوا معايا يا فتاح يا رزاق، اكتشفوا جمالية هاد التحفة الفنية. تبارك الله الجمال الدنيوي كيفاش داير، فما بالك بالجمال الآخرة. يا سلام. بون الفيلا تقريبا فيها 700 متر مع هاد الصالون الرائع. شوفوا مولاي الصالون كيفاش داير، يعني وانت مريح في الصالون. شوف اطلاله، غادي نوريك على واحد الشومبره كلشي فيه اطلاله خياليه، يعني غيجيب لك راسك بحال في سانتوريني ولا في ماربيا. انا الاخوان علاش المغرب احسن بلاد في العالم. شوف تبارك الله الجلسه كيفاش دايره. عشاق الصالون المغربي ما نسينالكمش. شوف الزين تبارك الله تاع الصالون المغربي كيفاش داير. يا سلام تبارك الله ما شاء الله. عروسة العرائس، نجمة النجوم. صراحة يعجز لساني عن وصف هاد الاتقان وهذا الجمال. والحاجة اللي عجبتني ان السيد مول الفيلا تبارك الله ما احتاجش بتاتا المهندس ديكور، يعني بالابتكار ديالو بالابداع ديالو خرج لينا هاد القطعة الاثرية للبيع. ما شاء الله. انا مولاي الكويزين ديالك. يا سلام. طلعوا ان شاء الله نشوفوا غرف النوم، نتمتع شويه ونتفقسوا شويه. صراحه جمال ولا في الاحلام. عندك الارض تبارك الله بعدا كامله ماخ خشب بوا شان ماسيف بروميير كاليتي، يعني انت طالع نازل غادي عندك اطلاله رائعه. شوف مولاي، شوفها كيفاش دايره. غنوريكم بين احسن غرف النوم اللي دخلت لها. الله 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 ما شاء الله. يا سلام يا سلام. يعني كنت تخيل راسي بعدا يعني ناعس بحال هكا وكنفيق وكنلقى الاطلاله الرائعه. شوف
بقاو معايا الاخر حتى الاخر ان شاء الله. غادي نشرح لكم اي حاجه ان شاء الله تعجبوها. بون انا فيه كاين دريسينغ، كاين كليم سونطراليزي، تبارك الله الدريسينغ قداش. تحيه الاخوان اللي كتشجعنا وكتساندنا باش نجيبو لكم هذا الجمال. دوزيام تيراس حتى هو عنده الشوفه على البحر. وهنا مولاي عندك دوش اليطاليان وعندك البينوار. تقدر مولاي مريح في البينوار، جاي من الخدمه عيان وكتشوف في البحر. شوف يا سلام. كملوا ان شاء الله الفيلا. وريكم لي شومبر اخرين تبارك الله، فيها 7 غرف نوم. صراحة قطعة أثرية. بون الغرفة الثانية هي هادي، حتى هي عندها إطلالة على البحر. عندك باكي في الأرض وعندك لي بلاكار. الغرفة الثالثة حتى هي كتجيب البينوار. الغرفة الثالثة لا على طابلو كيفاش داير. الغرفة الثالثة هي هادي افيك دوبلي. نطلعو نوريكم عاوتاني الجمال ديال الطابق. الثاني بون الفصاله فيها تبارك الله زوينه بزاف، يعني تقدر من هنايا تخرج للمسبح ولا الجرده، ولا جا عندك شي ضيف يقدر يطلع من هنايا ويطلع الشقه ديالته. شوفها مولاي غير لونطري كيفاش دايره. شوف الهندسه مع الاضواء الزرقاء اللي عطات جماليه ورونق لهاد التحفه الفنيه. بون هنايا عاوتاني عندك شقه اخرى. غنوريك واحد الطراس تبارك الله ما شاء الله خيالي. بون عندنا كويزين كما كتشوفوا، حتى هي كتجيب بلا بلاك لا اوط الفران. هنايا غرفة النوم الاولى، شوف الاطلاله كيفاش دايره سيدي. يعني تقدر تبدل الفينيسيون، تقدر تبدل الفصاله، مي هاد الاطلاله صعيب بزاف باش تبدلها. شوف تبارك الله ما شاء الله. يا سلام يا سلام. هنايا غيكون ان شاء الله بارك. وريكم باقي الغرف النوم ديال الفيلا. صراحه هاد الفيلا خاصها ساعتين باش نشرحها لكم كامله. الغرفه الثانيه هي هادي، هي كتجيب لي البلاكار وعندها اطلاله رائعه جدا. شوفوا مولاي الاطلاله كيفاش دايره. يا سلام. هنايا اخر غرفه هي هادي. هنايا عاوتاني عندنا دوش اليطاليان، وهنايا عندنا الدريسينغ. تمن تاع هاد العروسه.
تبارك الله الجامع كيفاش داير. بون الفيلا فيها تقريبا 700 متر، يعني كنهضروا على 700 متر. مبنيه تقريبا 400 متر. عندك جوج مرآبين، كل مرآب كيهز حتى 3 سيارات. جات في مدينة قرب ستار هيلز، إطلالة على الجبال وإطلالة على البحر. فيلا واعرة بزاف. الثمن ديالها مع الأثاث هو $1,000,000، مليار سنتيم. واللي بغى شي عروسة زوينة راه خاصو الصداق تا هو يكون زوين. شو تبارك الله، يعني كنتواجد غير من غرفة، شوف غرفة النوم كيفاش دايرة تبارك الله، قمة الجمال وقمة الإبداع. يا سلام. باش نكمل لكم معطيات تاع الفيلا. هذا مكان اي استفسار 0600 888 344. مشيو ناكل كسكسو بصحة الشاري مسبقا. كنضمن ليه انه غياخد فيلا ولا في الاحلام. كنضمن ليه غادي ياخد احسن موقع. كنضمن ليه غياخد احسن فينيسيون. فوالا، اعناكم الله، احبكم في الله، الله يعاونكم.